عند الصباح الباكر ونداء الطائر أخفي عناتي ألهو أجتر خواطري أنعش مشاعري استعدوا للآتي والعاصف العاتي ليل الفتى متطاول عند الهموم ونار يبدو ثقيلا حين تنتشر الغيوم ولربما ازداد القلق إن أمسكته يد الأرق وحدي أداعب الأحلام أستعد لقادم الأيام أستمع لقلبي دليلي في دربي أنت متى هترد لي على السؤال حياتي سفك قيدي لن أبال مثل المسافر في الخيال أنا لن أخاف أمضي وعزمي لا يغيب أمن الفؤاد يغرو قوة يقين أنا لن أخاف.